سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم un masque pour la peau grasse، البشرة الدهنيه. واش اللي قلنا؟ اللي قلنا une cuillère à soupe تاع blanc d'œuf، هاوليك في ال bol، ونزيدوا له شوية تاع الشب، هاوليك البنات، voilà، هاوليك نديرو ماشي بزاف، هاوليك شوية برك، نخلطوه. après واش نديرو؟ هاوليك البنات، نديرو له هكذا parce que une cuillère à soupe تكفينا le visage تاعنا. هاوليك voilà، après نابليكيوه sur le visage. وهذا كي نكملو la douche تاعنا نديرو هاد le masque، نقعدو به 15 minutes حتى 20 minutes حتى ينشف. après واش نديرو؟ نشلوه بالماء بارد ولا بالماء تاع الروبيني عادي. كي نشفو le visage تاعنا عندها l'huile تاع جونسون ديرو. وعلاش انا نابليكي تاع l'huile جونسون؟ parce que l'huile تاع جونسون l'huile sèche، تمتم ينشف، تمتم تشربو la peau ديالنا. voilà هكذا. ونروحو deuxième astuce. واش deuxième astuce؟ واش هي؟ هي نحكمو الماء تاع الورد، هاوليك نديرو فيه الشب، هاوليك البنات مرحي، اللي عندها تاع الحجرات تدرسو حتى تولي une poudre. واش ديرو؟ شوية تاع les glaçons تاعكم تاع congélateur تعمروهم، كي يبسو كل صباح تحكموا glaçon تاع ماء الورد اللي فيه الشب، جوزوه كاع على le visage تاعكم. voilà le masque اللي درته لكم هدايا تاع ال blanc d'œuf مع الشب، واش يدير؟ يغلق المسامات ويقضي على les cernes، اللي عندهم les cernes. هاد le masque يقدر يديرو راجل ومراة، ويمنع الظهور التجاعيد en même temps. voilà، il faut نتهلاو في رواحتينا parce que الصيف جاي، سخانه، le sébum يزيد، surtout اللي عندها la peau grasse. voilà هذا هو le masque اللي حبيت و efficace. والبنات كي ديروه ما توقفوش، كي تابليكيوه تكسلو bien parce que هاد le masque يجبد لك كاع وجه تاعك، كي ينشف les rides يروحوا لك، تحسي واش درتي un masque تاع الصح، la peau تاعك تنجبد. ou bien ننصح به ديروه une fois par semaine، كي ديروا la douche تاعكم، كي تكملوا كاع la douche ابليكيو هاد ال masque، très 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 efficace. ولا عجبتكم la vidéo ما تنساو ديروا j'aime، abonner باش يوصلكم كاع جديد. سلام.